مرحبا فيكم بفيديو جديد من سلسلة تعليم الأوتوكاد للمبتدئين. بهذا الفيديو رح نتعلم أمر مهم جدا. في حال رسمت عنصر بمكان غلط، بدل ما تعيد الرسم من الصفر، في أمر واحد بس بيخليك تنقله لأي مكان تاني بدقة. هذا الأمر هو أمر موف. رح نتعلم اليوم بالتفصيل موقع الأمر بالبرنامج، اختصار الأمر، وطريقة استخدامه زائد تطبيق عملي. تابعوا معنا الفيديو للآخر.